السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة وعافية. على بالي بلي غبت عليكم بزاف من رمضان، كيما على بالكم بلي كنت مريضة، الله غالب. الحمد لله على كل حال والصحة. merci beaucoup اللي سقساو عليا في الانستغرام والتيك توك ودعاو لي كامل وقفوا معايا. donc اليوم قررت نجيب لكم حلويات للعيد الاضحى. كيما راكم على بالكم بلي كلش راهو غالي، alors جبت لكم حلويات اقتصادية ب 500 غرام تاع la margarine. رايحين تعمروا البلاطو تاعكم بحلويات يعمروا لكم العين ويحمروا لكم الوجه. voilà، donc الحلوة الاولى اللي بديتها لكم اليوم، رايحة ندير زوج نواع تاع الحلوة اليوم ب 250، معناتها النص تاع 500 غرام تاع la margarine، والنص الاخر رايحين نديرو بهم حلويات اخرى. اليوم رايحة ندير لكم زوج انواع تاع الحلويات، وحده نحطها لكم اليوم وحده غدوه باذن الله الى حيانا ربي. donc هنايا واش عندنا في الوصفة تاعنا؟ عندنا 250 غرام تاع la margarine، عندنا مغرف تاع la vanille. كيما على بالكم la vanille دوكا ما راهيش تريح بزاف، alors نديرو كمية مليحة تاع la vanille ونديرو زوج مغارف كبار. انا درت زوج مغارف كبار تاع sucre glace، بصح في هاد الوصفة ديروا نص كاس تاع sucre glace. اللي ما يحبوش الحلاوة بزاف يديروا كيما انا، ديروا زوج مغارف كبار ولا ثلاثة تاع sucre glace. voilà، ونزيدو نص كاس تاع 250 غرام تاع la margarine، قلنا نص كاس زيت، نص كاس sucre glace، ونص كاس تاع la maïzena، وزوج حبيبات تاع البيض و la vanille. ونبقاو نخلطو ب la maryse ولا بال batteur كيما تحبوا. انا خلطت ب la maryse. ونزيدو مغرف صغيرة تاع la levure chimique. قلنا 250 غرام تاع la margarine، زوج حبيبات بيض، la vanille، قرصة ملح، مغرف صغير تاع la levure chimique الخميرة الكيميائية، نص كاس زيت ونص كاس مايزينا ونص كاس تاع sucre glace. نخلطو كلش هكا. انا خلطت غير ب la maryse وانتوما خلطو بال batteur. voilà، donc نقعدو هكا نضيفو la farine بشويه، نضيفو بشوية تاع la farine. ما نقدرش نمد لكم الكمية تاع الفارينه parce que الفارينه راهي تختلف، وكاين وحده تشرب وكاين وحده لا لا، ça dépend la farine تاعكم. المهم تقعدوا تضيفوا الفارينه بشوية، ما تضيفوش على ضربه، تضيفوا الفارينه هكا بالعقل حتى تقعد لكم la pâte تاعكم تتلاصق. donc كي تولينا la pâte تاعنا هكا تتلاصق، واش نديرو في هذه المرحلة؟ نقسموها على زوج. الحلوة الثانية اللي رايحة نحطها لكم غدوه ان شاء الله، تزيدوا لها la farine حتى تولي لكم une pâte طرية، ديروها في sachet تحطوها في ال frigidaire. voilà، والنص الاخر شوفوا معايا واش رايحة نضيف له. ضفت له كمية هكا تاع الكاوكاو مرحي ومحمص، ندخلو كامل في la pâte تاعنا حتى تولينا هكا بهاد القوام. واش نديرو في هاد المرحلة؟ نحكمو la pâte تاعنا نديروها des boules، نتوما غطيوها بالكيس بلاستيكي هكا باش ما تنشف لكمش. انا ما غطيتهاش parce que راني نخدم معاكم en direct. voilà، نحكمو la pâte تاعنا نشكلوها كرايات يكونوا كامل قيس واحد. انا راني نخدم directement. ونشكلو هليلات يكونوا هكا صغار، parce que الحلويات كي يجوا صغار يجوا cute، يجوا شابين بزاف. ديروهم غير صغار، ماشي كبار وماشي صغار، ديروهم متوسطين ولا صغار هكا. تشكلو هليلات كيما راكم تشوفوا، ومن بعد النص نديرو لها من الفوق البياض البيض ونرمدوها في الكاوكاو يكون مرحي ومحمص هكا. نرمدو غير النص parce que النص الاخر رايحين نرمدوه في الشوكولا هكذا. بهذه الطريقة نحطوها فوق البلاطو تاعنا. نزيد ندير معاكم deuxième هكا كيما راكم تشوفوا. هاد الحلويات اللي رايح نديرها لكم كامل، هاد السلسلة تاع الحلويات تدي لكم même pas كيلو فرينه و même pas 500 غرام تاع la margarine. تبعوا برك الوصفات تاعي، رايحين تعمروا البلاطو تاعكم même pas 500 غرام تاع la margarine. رايحة تبقى لكم منها هذيك la margarine وهذيك الفرينة، كيلو فرينه رايح يبقى لكم منها شوية تاني. donc نشكل معاكم الحلوة الهليله الثانية. voilà، ترققوا الاطراف كيما راني ندير، تشكلوها هليلات كيما تشارك المسكر. من بعد نطليو النص بالبياض تاع البيض ونرمدوها في الكاوكاو مرحي ومحمص. voilà، donc انايا نروح نكمل كامل الكمية ونحطها في البلاطو تاعي وندخلها الطيب على 180 درجه من تحت، من بعد نشعلها من الفوق ونعاود نولي لكم. هاي لك الحلوة تاعي بعد ما طابت، ذوبت الشوكولا ماكسون بزاف بنينه، en plus دير غير 20,000 ال glaçage تاعها. مانيش ندير publicité ولا، بصح جبت لكم كيفاش تقتصدوا، جبت لكم درت ال possible تاعي باش نجيب لكم الحاجة كامل اللي ماشي غالية. voilà، كاين glaçage تاع ماكسون هايل بزاف ويدير 20,000، en plus بنينه هاد الشوكولا. voilà، نحكموا الحلويات تاعنا بعد ما طابو، نرمدو النص تاعها في الشوكولا، وهاي ليك كيفاش خرجت بالطبع والشان وعمرت لي البلاطو تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette وعجبتكم la vidéo. الملتقى غدوه ان شاء الله نكمل لكم النص الاخر تاع la recette. عليا غير نقول لكم امسية طيبة والسلام عليكم.